كيما يديروا الملكة في بريطانيا، هي تمشي واوروبا تاعها كاين 18 امراة ترفد لها في القماش، الخيلاء. فهمت كيفاه؟ حنا في الجزائر ما عندناش خيلاء واحدين بالسروال، ما عندناش. حنا في الجزائر يزوخوا بالدراهم، يزوخوا بالسيارات، يزوخوا بالفيلات، اما زعما يلبس سروال تحت الكعبين بنية الخيلاء غير موجود عندنا. هذا كان موجود في المجتمع السعودي، ولكن عندنا غير موجود والحمد لله. اما لا البس يجوز لك. واحد الراجل رجل اعمال هو حكى لي لبس costume، ال costume تاعو يدير 75 مليون. قال لي costume تاعي يسوى 75 مليون، شاريه من الخارج. راح يصلي في واحد الجامع في تيزي وزو، جا ليه ابو خليطه، قالوا لازم تقطع، هو يخدم مدير تاع بنك هذا الرجل، قال لي لازم تقطع سروالك تحت الركايب. مدير تاع بنكا يلبس costume، cravate، gilet، وسروالو مقطع تحت الركايب. قال له قطعوا لان راك داير اسبال، وهذا الاسبال من الكبائر. هذاك الراجل ربي لهمه، ربي الهمه، هو ما يعرفش مسكين. قال لي قلت له ماشي تقولوا التبذير حرام؟ قال له نعم التبذير حرام.